ماما، عمي طلب مني ان انا اديله فرصه يومين ثلاثه وهو هيتصرف، وقال لي اجل شويه حكايه رهن البنك دي. انا هسافر بقى وارجع اشوف هو عمل ايه. طيب كتر خيره، يشكر. ماما، وحياتي عندك يا ست الحبايب، عايزك تصلحي العلاقه شويه ما بينك وما بين مرات عمي. طب تصدق بايه يا عمرو ان مع كل اللي بتعمله شفيقه مرات عمك ده ان ما في قلبي اي شيء من ناحيتها؟ ربنا يهديها ويصلح لها الحال. محدش عايز يعرف ان احنا مش واخدين حاجه من الدنيا غير السيره الطيبه. لو كان ربنا راضي عنا. بقول لك يا ست الحبايب، انا هطلع شويه عشان خاطر اقعد مع جميله، لازم اسلم عليها قبل ما اسافر. ايوه كده يا ابني، خليها تفرفش وتضحك كده. الهي ربنا يشفيها ويشفي كل مريض. عن اذنك يا ست الكل. ادخل يا عمرو يا ابن خالتي. صباح الفل يا بنت خالتي. شوف بيكي لبيكي، عمرو بين ايديكي، اؤمري. يا سلام يا جميله يا بنت خالتي، كان نفسي البت نجله تتعلم منك الضحكه الحلوه دي، ساعتها كنت بقيت اسعد زوج في الدنيا كلها. ربنا يهنيكم ببعض ويخليكي ليا يا بنت خالتي، يا احلى بنت خاله في الدنيا كلها. قولي لي اي اوامر؟ مش عايزه حاجه؟ طبعا عاوزه. ايه؟ انت تؤمري وانا انفذ. تبوس لي نجله. جميله يا بنت خالتي، اعفيني انا بقى من المساله دي. يا ستي جايلك الاسبوع ده، بوسي فيها زي ما انت عايزه. يعني مش عايز تبوسها؟ طيب جميله، انت فعلا انسان عظيم. مش بس كده، حقيقي انت ملاك. جميله، ايه حكايه الدموع دي؟ ما تخافش يا ابن خالتي، ما تخافش من دموع عيني. الدموع دي معناها ان قلبي بيضحك. فاكر ايام فرحك والضحك اللي كان مالي عينيا؟ دلوقتي ما تخافش من دموع عيني. طب اسيبك انا وامشي؟ كان نفسي اجي اوصلك للقطر زي زمان واشوفك وانت بتركب القطر. ان شاء الله هتخفي وهترجع احسن من الاول. هسيبك يا بنت خالتي. يعني ابن اخوك سافر ولا حتى جه عبارك ولا قال عواف؟ معلش يا شفيقة، يمكن طلبوه في مصر في شغل ولا حاجة. انت عايزة ايه تاني؟ انا هعوز منه ايه يعني؟ انا بس يا اخواتي بستغرب وبستعجب على طيبة قلبك اللي هتضيعك. انت اللي هتضيعيني يا شفيقة، انت اللي هتضيعيني. نفسك تقولي ايه يا شفيقة؟ ها؟ غرضك في ايه؟ عايزة ايه؟ شوف يا اخويا الراجل بقى كل السنين دي يا عبد الستار وما انتش عارف نفسي في ايه وغرضي في ايه. نفسي انك تسمع كلمتي وتنفذها وتحترمها. نفسي تفوق لنفسك شويه وتعرف ابن اخوك بيلف حواليك عاوز ايه منك. كفايه بقى، كفايه. انا هسيب لك البيت اروح في 60 داهيه. اوعي. مش مهم، مش مهم. مع السلامة. وازاي ست جميلة يا سيدي؟ كويسة الحمد لله. بتسلم عليكي قوي يا فتحية. والله وحشاني قوي ونفسي اشوفك. خلاص يا ستي، يوم الخميس الجاي ان شاء الله تاخدي نجلة وتروحوا هناك تقعدوا خميس وجمعة. فين فنجان القهوة يا فتحية؟ انت جايبه لي كوباية مية وبس؟ لا والله نسيت فنجان القهوة على البوتاجاز ولا باينه على الترابيزة. والله ست جميلة ملخبطاني قوي يا سيدي. طب يلا يا ستي روحي هاتيه. وحشتيني قوي قوي قوي. وانت كمان. قولي كنت بتضحك ليه؟ على فكرة جميلة بعتلك معايا هدية مهمة جدا جدا جدا. والله؟ والله. بس انا قلت لها بقى خلاص ما دام هي جايه لك
هي تديها لك بنفسها. يعني ما خدتهمش عشان تديهم لي؟ بصراحه انا شخصيا خدتهم شكل، لكن نفسي اديهم لك تحيه. طب هم تقريبا كده كان عددهم كام؟ يعني حوالي 1685 ونص. وش معنى النص ده؟ عشان النص اهم منهم كلهم. لو كان لها غرض كانت مشيت لك في الموضوع. هي كان عليه ما عندهاش مانع، بس جوزها عبد الستار افندي مش سهل زي ما انت فاهم. ما انت لو كنت مسكتها من ايدها اللي بتوجعها كانت زنت على دماغه لغايه ما يوافق. هي قالت لي استنى شويه وانا ما عنديش مانع. اسم الله، استنى لحد امتى؟ لحد ما يعزموك على فرحها؟ لا، الكلام ده مش هيحصل ابدا يا ابو زيد. انا مش هفيه عشان انضرب على قفاي. مش يمكن حداهم امل ان سعام يطلق مراته ويتجوز بنتهم؟ لا، الموضوع ده خلص من زمان. عمرو خلاص راح لحاله وهم كمان طلعوه من دماغه. مش المهم ان هم يطلعوه من دماغهم، المهم ان هو اللي يطلعهم من دماغه. قصدك ايه يا ابو زيد؟ قصدي ان عمرو رجع يلعب علشان ياخد حقه اللي لهطوه. ايه؟ وانت ايش عرفك بحكايه زي دي؟ مش عرفني ليه؟ انت ناسي اني كنت بخدم في الدار وعايش بينهم وبسمع كل اللي بيتقال. وكان بيتقال ايه يا فالح؟ كان بيتقال ان عمر المرحوم ابو عمرو ما انعذر ولا باع ارض لاخوه عبد الستار لا 25 فدان ولا 25 قراط حتى. ايه؟ طب والورق اللي مضى عليه؟ ورقه؟ شالها ورقه. هو مضى على ورق برضه يا سعاد. طب والشهود؟ ما انت واحد منهم. طب قوم فز من هنا. لا قوم من هنا. امشي من هنا احسن خلي ليلتك سودة. يلا امشي. ما تروق وانت يعني لازم تزعل من الحق. امشي يا عبد من هنا. هلا صباح الخير. صباح النور. صباح الخير. في ايه يا عم؟ لا ابدا مفيش هناك. يا ترى مين سعيد الحظ اللي واخد عقلك وبتفكر فيه؟ تفتكر ان في حد في الدنيا دي كلها ممكن ياخد عقلي وافكر فيه غير واحده بس؟ عرفتها بالأمارة كده. بينك وبينها سكة سفر؟ خساره. عشان بينك وبينها سكة سفر؟ عشان انت ما عرفتيهاش. عقلك بعد بيكي قوي. ما قالكيش ان الانسانه الوحيده اللي انا بفكر فيها قاعده جنبي على طول. بيني وبينها يا دوبك يمكن 20 سنتي. ياه، بتفكر فيها وهي بينها وبينك المسافة دي بس؟ طبعا. انت ما تعرفيش ان المسافه بين الحبايب المليمتر فيها بيبقى متر. يعني ايه؟ يعني اللي بيني وبينك دلوقتي مش 22 سنتي، 22 ميل. طب ما تيجي نقسم المسافة بالنص؟ حتى حبيبتي لو قسمناها برضه هتبقى طويلة، لأني عشان أوصل لك لازم آخد عربية سرعتها على الأقل 10 ميل في الساعة، وبرضه هوصل لك بعد ساعة. ياه، لا دي حقيقي مسافة طويلة أوي. طب لو هي حبت توصل هتزيد المسافة ولا تقل؟ وصلها في اللحظة ديت بيضيع كل القوانين اللي موجودة في الدنيا وبيشيل حاجز الزمان والمكان. مش فاهمة. عارف الأمر بيننا وبينه قد إيه؟ كتير قوي قوي. لكن لما بيطل علينا ساعتها بنحس إن هو معانا قاعد جنبنا. أنت كمان يا نجلة بحس إنك زي القمر. حبك يا حبيبتي هو اللي مخليني أحس بالدنيا. ساعتها بنسى كل حاجة وبفتكر حبك وبس.
مش عارفة هجيب لك حب أكتر من كده منين. لا من فضلك بقى، دلوقتي بقى من حقي اني اعترض. مش هستحمل، هخلص خالص. بعد الشر عليك يا روحي. أنا قولي بقى، كنت بتفكر في إيه؟ الحقيقة الكمبيوتر بتاع قلبي مش عارف اليومين دول حاصل له ايه. ساعات يقعد يقول لي يا واد يا عمرو انت هتفضل تحبها 35 سنة، وساعات يقول لي 100 سنة، وساعات يقول لي 1000، وساعات يقول 2000. يا عمرو الكمبيوتر بتاعك ده بايظ خالص. هتحبني 2000 سنة؟ ايه المدة قليلة؟ قليلة قوي على حبي لك. انت عارفة يا نجلة، انا كل يوم بدعي من قلبي وبقول يا رب، يا رب يجي بكرة وانا عايش واحس انها جنبي، ويجي بكرة اقول الحمد لله، وبالليل استنى بكرة لتاني يوم. إن شاء الله إن شاء الله هتعيش وتشوف 365 بكرة. يعني سنة واحدة بس؟ ما هو بعد كده هطلب وضعي من ربنا إنه يسيب لي كام سنة أتجوز كمان. بحبك يا نجلة، بحبك. ازاي؟ ما ينفعش. ابعت لي المهندس عبد السلام عشان اناقشه في المشروع. اتفضل. الو. ايوه فتحي. ايه؟ نجلة مالها؟ طيب انا جاي حالا. لا مسافة السكة. مع السلامة. خير يا نجلة خير. يا ألف نهار بس يا مجنونه انت بتعملي ايه؟ سيبيها تفرحني شوية، دي وقعت قلبي في التليفون. يا ألف نهار أبيض يا باش مهندس، أنا ليا طلب بس يا ريت ما تكسفنيش. عينيا الاثنين يا فتحية. أموري، اطلبي أي حاجة في الدنيا، أنا موافق عشان خاطر أمه. بالحق إحنا هنقول أمه إيه؟ طلب صغير، إن جبت ولد تسميه فتحي، وإن جبت بنت تسميها فتحية، ودلعني أقول لها يا توحة. وقعتيني يا فتحية. في إيه؟ في شر أعمال يعني، هيكون في إيه يعني؟ ليه كفل الشر؟ أصل يا فتحية لما أنت طلبتي مني إن أنا أعمل لك اللي أنت عايزاه قلت لك موافق، ما كنتش أعرف إنك أنت هتخشي في مسألة الأسماء دي، إنما عشان خاطر يا فتحية اطلبي أي طلب تاني أنا تحت أمرك. أطلب باللي بإيده كل حاجة، واللي ما بيخيبليش أي طلب أبدا. أطلب لكم الستر وطولة العمر والهاني والسعادة، وإنه يحفظكم من كل عين تشوفكم، ولا تصليش على حبيبه نور العين عليه افضل الصلاه والسلام. كل ده مره واحده؟ كتر خيرك. يزيد خيرك وينور طريقك وينولك مرادك يا سي عمرو يا ابن ست الكل حميده بنت ابو سليمان. ادفي لك كوبايه حليب، ما هو لازم حتما من هنا ورايح تتغذي ولا ايه؟ عشان خاطر يا فتحية من هنا ورايح 7 أشهر الجايين دول ما تعينيش عينك من عليها، عشان خاطر. من عناية يا سيدي، عن اذنكم. نجلة يا روح قلبي، سلامتك يا روح. أنا زعلانة. يا خبر، الله ايه الحكاية؟ زعلانة مني؟ منك أنت؟ هو ده معقول؟ طب مين اللي مزعلك؟ قولي بسرعة. زعلانة عشان خضيت. جيتي الحق، أنا فعلا اتخضيت طول السكة وأنا قلبي واقع، لكن ولا يهمك، ما دام الخبر حلو كده خديني 100 مرة مليون مرة، مش كتير. أهم حاجة إن أنا أسمع أخبار حلوة، وساعتها مستعد أتخض زي ما أنت عايزة. سعيد يا عمرو. أنت عايزة الحق ولا ابن عمه؟ بيني وبينك عايزة الاتنين. يبقى يا ستي سعيد ومش سعيد. لا، يبقى بلاش ابن عمه مادام مش هتكون سعيد. نجلة وحياتك عندي عشان خاطري مفيش داعي للحركة، اوعي تتعبي نفسك، ممنوع الانتقال بأمر الحب. شو بقى يا روحي، أنا فعلا سعيد لأن هيجيلي ولد من أطعم وأرق وأحلى ست في الدنيا، ومش سعيد لأن خايف الواد يطلع علينا وساعتها بقى هيشاركني في حب أمه. انت بتتكلم كده وكأنك متأكد ان المولود هيكون ولد.
شوف يا حبيبتي، هو مش تأكد بمعنى كلمة تأكد، إنما بتمنى. ليه يا روحي أنا؟ أولا خايف يجي بنت، ساعتها بقى زي ما بيقولوا في الأمثال البنت بتطلع لأمها. ليه يعني؟ مش عاجباك أمها؟ بالعكس يا روح قلبي، لو جت بنت هتطلع زي القمر زيك، والدنيا ما تستحملش 2 نجلة، كفاية عليها نجلة واحدة. طب ده أولا. ثانيا لو جه ولد هيبقى في مكان أبوه، هيقدر يقف قصادهم في البلد، يحافظ على أرضه ويتجوز الإنسان اللي اختارها قلبه زي أبوه بالظبط. على العموم نجلة بلاش. أنا ولد بنت، كل اللي يجي منه قلبي هيكون سعيد بيه. حبيبتي يا نجلة، انت فعلا نجلة وهتفضلي طول عمرك نجلة. لكن ما قلتليش. ايه؟ مش فاهم. شوفي بقى يا روحي، احنا نتفق من دلوقتي الاولاد اللي هيجوا يبقى اول حرف من اسمهم زي اسمي بالظبط، واذا جم بنات يبقى الحرف الاولاني منهم زيك بالظبط. انت بتتكلم كده بسخط الجنب، هو انت ناوي تخلف كام؟ انا بمنتهى الصراحه نسيت حكايه تنظيم الاسره دي خالص. عندي فكره، احنا بعد العيل التاسع نتوقف. خلاص؟ تاسع؟ ايه شويه نخليهم داسته ولا يهمك. يا روح قلبي. سعد الستار عوض جاني وقال لي ان احنا عمالين نمطوح فيه وعايز يعرف راسه من رجليه. شفيقة، إذا كنت غاوية نكد اتكلمي في الموضوع ده. نكد؟ أنا؟ كفر الله الشر. طب اسمع كلامي للآخر، وإن ما عجبكش ارميه البحر. يا ريت يا شفيقة بطلي وجع القلب ده وتفوتي ليلتنا على خير. وحد يكره إن الليلة دي تفوت على خير؟ حد يعشق النكد يا عبد الستار؟ أيوة، انتي بتعزيه قوي. عليك يا عبد الستار، الله يسامحك. خليك انت ظالمني كده على طول. الله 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 الله، ايه الحكايه؟ مالك يا شفيقة، انت عيانه ولا ايه؟ انت تؤمر يا عبد الستار، اذا كنت عايزني اعي. سبحان الله ولا اله الا الله. لا لا لا، ده الدنيا حصل فيها حاجه يا شفيقة. انا مش مصدق وداني ابدا. امر يا عبد الستار مره واحده كده. لا امر انت يا ست شفيقة. خدامتك وجريتك يا عبد الستار. اللهم حوالينا لا علينا، اللهم حوالينا لا علينا. وين يا اخوات الكلام ده؟ ولا حاجة، أنا بس يعني بقول إن يظهر حصل حاجة في الدنيا اليامة هتقوم. والله وحشتني من قريتك الحلوة دي يا عبد الستار. تسمعني بقى؟ أوي أوي يا روح قلبي، أوي أوي يا حبيبتي. ها وداني معاك. بقول لك إيه، هو الواحدة يعني كده لما تلاقي جوزها يعني غلطان مش برضك تحاول تراجعه؟ لا طبعا، ده إذا كانت بتفهم. اخص عليك يا عبد الستار، يعني أنا ما بفهمش حتى إذا كنت ما بفهمش. مش برضك يعني لازم الواحدة تحب جوزها علشان تحاول تمنع عنه الضرر اللي بيجيله؟ لا لا، حاجة حلوة ولغاية دلوقتي معقول. طيب بقى بقول ايه، يعني انت مش ناوي تدي ابن اخوك سلفة البنك اللي كان عايزها؟ لا لسه بفكر. فكر يا اخويا، فكر على راحتك. بس عايزه اقول لك يا عبد الستار ان ال25 فدان اللي خدناهم من ورث ابوه لسه حارقين. وحرقنا انا كمان يا شفيقة. ده انا ببقى مخزي وانا واقف بين ايدين ربنا بصلي وانا عامل العامله المهببه دي. لا يا اخويا، اذا كان ضميرك يستريح لما ترجعهم له رجعهم له يا عبد الستار.
بعد ايه يا شفيقة؟ بعد ما راح اتجوز واحدة غريبة والميراث كله هيروح لولادها. الله عليك، الله عليك يا سي عبد الستار. يا سلام عليك لما تبقى فايق ورايق. اديك قلت الكلمة اللي انا ما كنتش عايزة اقولها. جالك كلامي؟ اهو دلوقتي ابن اخوك سابني وراح قاعد في مصر. مين بقى هيبقى ستر وغطى علينا لما نبقى لوحديني؟ مفيش غير عوضان، اهو قريبي وابن خالي وداخل خارج عليني وعارف كل حاجة. لما نجوزوا بنتيني يقعد في وسطيني، على الأقل لما البت تروح دارهم هنبقى أنا وأنت قاعدين لوحدين. مين هيدخل ويخرج علينا غيره؟ مين هيشوف مصالحك غيره؟ خلصتي كلامك؟ يا عبد الستار، يا عبد الستار، أنا خايفة للبت تكبر من غير ما تتجوز. يا شفيقة يا بنت الناس، عوض الله ده راجل قلبه ميت، وانا عارف عنه اللي انت فاهمه ان انا ما اعرفوش. الف مبروك يا عمرو اخويا، اهو كده الهمه. الله يبارك فيك يا بهجت، عقبالك. نفسي بقى تلاقي بنت الحلال اللي تساعدك وتريح قلبك عشان تبطل يا اخي حياه العزوبيه اللي انت فيها دي. ايوه هيحصل ان شاء الله، بس ما تقطعش. المهم نجلة عامله ايه؟ الحمد لله، هتطير من الفرح. على فكره تعرف يا بهجت، لا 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 لا، ارجوك ما تكلمنيش عن حاجه ابدا. احسن لما بتكلمني انت عن حكايه الجواز دي ريقي بيجري، وانا اصلي ناوي ااجل الحكايه دي شويه. ناوي تاجل انهي فيهم؟ جراني الريق ولا حكايه الجواز؟ بيني وبينك اتنين. بس بقى احسن نجلة هي جايه اهي، وهي بنفسها اللي هتقنعك بالجواز. اهلا يا بهجت، ازاي؟ اهلا يا مدام نجلة. الحقيقه احنا بنهني انفسنا. ميرسي قوي يا بهجت. يلا بقى عايزين نفرح بيك ونرد لك جمايلك. الله، انتوا جرالكوا ايه يا جماعه؟ انتوا وجوزك النهارده نازلين كلام عن الجواز علشان انتوا اتجوزتم ومتهنيين اخر هنا، تقوموا تخلوا الناس كلها تتجوز جواز جواز جواز. جرى ايه يا جدع؟ انت اتعلقت ولا ايه؟ لا، ما هي حاجه غريبه قوي. ما انا كنت عندك في المكتب الصبح، قعدت برضه دورتني مكتب وكلمتني عن الجواز. اجي ازورك بالليل، مراتك برضه تدورني بيت وتكلمني عن الجواز. الجواز مفيد، الجواز لا يضر بالصحه، الجواز يغسل اكثر بياضا. معقول ده؟ ان شاء الله عنك ما اتجوزت. هي دي برضه مش لطيفه، زي الجواز بالظبط. المهم انا النهارده هعزمكم على حسابي. يلا. فين؟ هعزمكم في حته نتعشى. لا، اصل نجلة تعبانه شويه ولازم ترتاح. كده؟ طيب خلاص بقى، انتوا اللي تعزمونا. على ايه؟ بهجت يقصد انه يتعشى معانا هنا. شفت الناس اللي بتفهم، مش عامل لي عمرو وصاحبي. خلاص بقى يا ستي، هنعمل ايه؟ تعرفي لازم حد هيفتن علينا. يفتن عليكم ليه؟ انتوا عملتوا ايه بالظبط؟ واخدين ساعات الدنيا كلها وبنتمتع بيها لوحدينا. مش بقول لك مفيش غير الواد ده هو الوحيد اللي هيخبص علينا. انا برضو عمرو. ايوه يا استاذ. المهم كنت عايزه تقولي ايه؟ لا، قول انت الاول. انا كنت بقول يعني نكلم ماما عشان خاطر تفرح هي وجميله. ما هو نفس اللي كنت هقوله. مش بقول لك الواد ده اكيد هيخبص علينا. بقول ايه يا جماعه؟ عني انا بقى، انا عايز اقوم اروح لاني قاعد وبسمع عنكم كلام كتير قوي، وبعدين في الاخر هطلع انا اللي فتان. عايز تقوم وتروح فين؟ هتلاقي قاعده احسن مني فين يا استاذ؟ ولا عم سيد وحش؟ معقوله؟ وانا همشي من هنا برضه اروح؟ مش بقول لك قلت لك الواد ده مفيش فايده فيه. لا والله يا عمرو، هو في فايده بس مفيش امل. في ايه؟ في انك توافق، يعني انك تجوز جميله بنت خالتك. طفشت يا شفيقي. بعتلي بعد ما طفشت، وانا اللي كنت فاهم بعتلي علشان نحدك قبل الكتاب. مش وقته الكلام ده يا عوض الله، نلاقيها الأول. بس النبي حرص ابوها راح فين؟ بيدور عليها في كل حتة، مش عارف لها طريق جرة. هتكون راحت فين يعني؟ ما خرجتش من البلد. أنا خايفة يا عوض الله لا يكون عملت في نفسها حاجة. عملت في نفسها حاجة؟ ده خبر زي بعضه، دي تبقى فضيحة بجلاجل. همشي أنا إزاي في وسط رجالة البلد؟ فضحتك يا عوض الله، أنت بتدور عليك دلوقتي؟ بدور على سمعتنا يا بنت عم أبويا. لا اطمن يا ابن خالد،
انا بنتي سمعتها سغسلين، دهب عيار 24، قلت ايه بقى؟ لو انت الصادقه دي بقى الذهب عيار حلي. يا عوض الله حرام عليك، مش وقته الكلام ده، قوم اتحرك دور على البيت. طيب واذا رجعتها لك بالسلامه نلاقيها الاول وبعدين اللي انت عايزه. يبقى كتب الكتاب الليل. لما ترجع. طيب اطمني يا شفيق، انا هروح اجيبها واجي على طول. تجيبها؟ هو انت عارف مضاعها؟ طبعا عارف مضاعها اللي نايمه على وداني. كل البلد عارفه انها خرجت من هنا على بنت الست حميده بنت سليمان ابو طاهر. يا لهوك يا شفيقي. ايوه رايحه تستجير بيه كده اهو يا عزيزي، ما لقيتش الا حميده بنت سليمان ابو طه. ايوه عشان حميده بنت سليمان ابو طه تركب على نافوخنا اكتر واكتر. طيب يا عزيزه يا بنت بطني، لما ترجعي الاول يحلها الف حلال. بس يا نجلة، ها ايه، ما احنا معاكم كل يوم الصبحيه. بنت يا جميله بلاش دلع بنات، المرات اللي فاتت كانت كلاحه منكم، بس المره دي انا عازماكم رسمي. يعني المره دي كلاحه مني. شوفي بقى، حمام، بط، كويس، وز، لحوم بجميع اشكالها واصنافها، خضار خفيف، مكرونه بالبشاميل هتاكلي صوابعك وراها. ايه هاكل صوابعي وراها دي؟ انت ناسيه ان انا واخده الثانويه العامه، وانا اللي كنت بسمع لعمرو دروس وراجعها له. ما اكلش بالشوكه والسكينه ليه؟ فاكراني مش مثقفه؟ خلاص بلاش تاكلي صوابعك وراها. المهم اعملي في حسابك عشاء خفيف، طيب فطار بسيط جدا جدا، ولو جوعتي شويه شوربه. اهلا. مالكوا قاعدين تقروا يعني؟ ايه بتنتفوا فروه مين؟ الحق مراتك يا عمرو يا ابن خالتي. مالها جميله بنت خالتي؟ عامله مؤامره عليك. مؤامره ايه بقى يا بنت خالتي؟ اقول له سيب. قولي ما تخافيش ولا يهمك مني، انا معاكي. قولي. مؤامره الناس في فلوسك اول باول. انت سكتها يا بنت خالتي؟ لا طبعا انا مشاركاها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام. خير يا عون؟ في امانه عند حضرتك عايزين نردها لاصحابي. وانت مالك؟ ايه انا مالي ازاي؟ مش فاهم. مش بتقول فيها امانه؟ تردها انت ليه ما رديها شاني بنفسي؟ مفيش داعي تتعبي نفسك، اديها لاني وانا اوصلها. اتكل يا عون، اتكل على الله، وانا هبعت لابوها يجيني هنا. ايه يا ست حميد، مفيش داعي للمشاكل. مشاكل ايه يا راجل يا غبي؟ أنا غبي؟ بتشتميني ببيتك يا ست حميده؟ انت لو تعرف حرمه البيت كنت تحشر نفسك في موضوع مالكش فيه، وجاي تقولي على بنت سيلفي امانه؟ مالك انت بيه؟ خطيبتي. من امتى؟ من النهارده. مفيش بنت بتتخطب غصب عنها، الشرع بيقول كده. الله انت بقيتي ولي امرها ولا ايه؟ خلاص يا ست حميده يا بنت مسلمان، خلاص بقيتي ولي امر العيله، راجل العيله. اللي انا اعرفه ان ابوها اسمه عبد الستار مش حميده. اخرس يا عديم الربايه والادب، اخرس. الراجل ده عايز ايه يا خالتي؟ عايز يتطخ في نافوخه، عايز حش رقبته. ما تطرديه بره وتخلصي منه. امال انا بعمل ايه؟ لكن هو غبي مش عايز يفهم. تقوليش يا ست حميده عايزه تخزني يا عزيزه عندك زي ما خزنت اسم النبي حريصه لحد دلوقتي؟ انت عايز تقول ايه يا مجرم يا قليل الادب؟ عايز اقول ان الست جميله ما عجبتش اسم النبي حارس ابني، لان فلوسها مش قد المقام. فبيكوش على عزيزي علشان فلوس ابوها تسد بدل فلوس البنك اللي ناوي يستلفها ابنك. سامع بيقول ايه ده؟ طب استنى. استنى عندك بقى. ايه دي؟ بندقية فاضية يا ست حميدة، فاضية زي جيوب الباشمهندس ابنك عمرو. ايه اللي بيحصل هنا ده؟ جميلة لو سمحت سيبينا لوحدنا.
يا باشمهندس عمرو. ايه؟ انا اعرفك يا جدع انت؟ ايوه بس انا اعرفك. غصب عنك لازم تعرفني. عزيزه اللي فوق ديت تبقى بنت عمي، يعني دمها من دمي. انما انت تقرب لها ايه؟ ايه؟ اقرب لها ايه؟ اني ابن عم ابو والدتي. ولو، لكن برضه مش مسؤول عنها. انا دلوقتي هروح لعمي عشان اتفاهم معاه. تحب حضرتك تيجي معايا ولا عايز تقف في وسط الستات عشان خاطر تلسن معاهم وتتهجم عليهم؟ ها؟ الكلام اللي بتقوله ده يا باشمهندس الدفع فيه دم. يا شيخ روح كده وانت ما تهزش نمله. الله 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 الله، والله والنمله بقى لها اسنان. اخلص يا كلب. لا يا عم، لا يا حبيبي، لا مش كده. اطلع بره بره. الله يسترك. بره يا كلب. مش كده يا ابني. بره. طيب يا باشمهندس. انا خدت البلد كلها من شرقها لغربها، ما فكرتش ابدا انها تروح بيت المرحوم اخويا. عشان مأمن للناس وما انتش مخون حاجه. وهي حميده بنت سليمان ابو طه لو مش عايزه تخن ودن البيت كانت سكتت عليها لحد دلوقتي لغايه ما راحت عندها. وهي مش عرفها انها تروح لها من غير ما تقول لنا. يو، ايه الواجب انها تعرف؟ دي سليم هتشم على ظهر ايه ده؟ المهم هي راجعه دلوقتي، مش عايزك تتكلمي معاها. انا اللي هتكلم معاها واتفاهم معاها لما ترجع. لا يا اخوي استريح انت، ولا تتفاهم معاها ولا حاجه، زمانها جاي. انا بعت عوض يجيبها. ليه ما تستنانيش لما ارجع؟ عشان عوض ابن خالي هو اللي هيعرف يوقف حميده بنت سليمان ابو طه عند حدها لو حاولت تأسي البت عليا. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. ايوه حسبني يا اخويا وباسمي. اهو ده اللي نايبنا منك يا عبد الستار. ما اروح اطمن على البيت. انا قلبي حاسس انها سمعت كلام عن حكايه جوازها من عوض الله دي. وهو يعني لو سمعت مهما سمعت ما لقيتش الا بيت العدوين تروح تشتكي له؟ اسمعي، اذا كان ده هو السبب اوعي تتكلمي في الموضوع ده مره تانية. لا يا عبد الستار، ده انا هتكلم وهتكلم، ولو نفذت لبنتك طلبها يبقى مراتك ما لهاش مكان في البيت. اعلى ما في خيلك اركبيه كده. طيب ايه قلتك بقى يا عبد الستار؟ ان عوض الله ابن خالي ما اتجوزش عزيزه شوف ايه اللي هيحصل. هتعملي ايه يا ام لسان فالت انت؟ هحرق قلبكم كلكم يا عبد الستار، يا اما جوازه يا اما الجنازه. ها جنازه؟ يا ولية انا هتجنن. الصور مش كانت في ألبوم الصور بتاع الهباب الفرح بتاع انا عارفه يا اخويا، انا اخر مره شفت بلبون الصور ده كان في ايده وهو خده من هنا وفي قلب الصور وحطه في الشنطه بتاعته وما خلاش ولا صورة. انا عارفه يا اخويا. لا استنى، افتكرت في صور. لا في صور، انا شايله صور. لا مش هيك. لا صور اهي. لا مش عارفه. لا يا اختي صوره غيرها. لا في صور كتير. لا انا شايلاهم. استنى بس استنى، انا شايله صور. لا اهي. لا مش هيك. شايله صور يا اخواتي. انا شايله كذا صوره هنا اهو. يا سلام عليا وعلى مخي. فين يا اخواتي الصور؟ انا شايلاهم بنفسي اهو. لا ده بقى مجرم خطير، والحكاية دلوقتي بانت على حقيقتها. أنا وقعت ضحية نصاب من الدرجة الأولى. طب وبنتي؟ أنا عايزة بنتي يا أخويا. ما هو ده اللي محيرني. هي شريكة معاه. يا راجل حرام عليك، يكونش يا أخويا زي ما ضحك عليك وأنت راجل كبير وبشنب وطويل عريض كده يكون ضحك على البنت هي رخرة. استنى، لقيت لك صورة، عرفت مكانها. عرفت اهي البنت عواطف اهي صورتها. عواطف ما اتنشرت ولا فيش فايدة. أنا عايز صورة ليه هو. خلاص روح هناك صوره بقى أنت. هو أنا عارف هو فاني مصيبة ولا رحتلوش؟ الله ينكد عليك يا عوض الله وعلى اللي بعدك. عمي مش معقول ابدا ان حضرتك توافق على جواز بنتك من الراجل ده. يا ابني انا طول الليل نايم على مسامير من كلام امها
وبالنهار مشدود بين حبلين أو ولا لأ؟ اسمح لي يا عمي، أنا عارف إن أنا غريب عن العيلة، لكن ممكن أتكلم؟ اتفضل يا أستاذ بهجت، وأنا لسه هعرفك النهاردة. أنا من رأيي إن عزيزة تيجي تقعد هنا 3-4 أيام لغاية ما الأمور تهدى عندك في البيت. لا لا لا، تهدى إيه؟ دي هتشعلل أكتر. عمي، أنا بقى شايف إن أحسن حاجة هي مواجهة الموقف مع مرات عمي. هتاخدكم بالصوت قبل ما تغلبوها. هي مش عارفة إن قريبها ده متجوز؟ وعنده أولاد كمان. الله، طب إزاي ترفض شاب زي اللي اتقدم لها ده من 4 سنين وتقبل الراجل المتجوز؟ بتحلم وهي صح يا باشمهندس. مش فاهم. أنا بقى فاهم. المهم إن عوض ده باين عليه راجل شراني. شراني؟ يعني هيقدر يعمل إيه؟ الله، ما هو كمان اللي حصل له هنا مش قليل. يستاهل وتسلم إيديك. يا جماعة أنا مش خايف على عمرو، أنا خايف إن الراجل دوت يفكر تفكير مش مظبوط. أنتوا عارفين الناس دول عقلهم شكله إيه؟ بقول لك يا بهجت، ناس أنا عارفها كويس قوي، ولا يقدر يعمل أي حاجة في الدنيا. قول يا باسط. يا ست عنايات، لازم البوليس يكون في إيده خيط يمشي وراه. ايوه يا سعاده البيه البوليس، بس انا بنتي مش لاقياها. عارف يا ست عنايات. ولما انت عارف يا سعاده البيه البوليس ما بتجيبها ليش ليه؟ حاضر، هنجيبها لك ان شاء الله يا ست عنايات. هو يا اختي ده انت بتاخدني على قد عقلي يا بيه. اتكلمي عدل يا عنايات، ما توديناش في داهيه. خلاص يا اخضر، سيبها تتكلم زي ما هي عايزه، سيبها تتكلم براحتها. اصل انا عارف لسانها يا سعاده البيه. ايوه يا اخويا انت عارف لساني شكله ايه، لكن سعاده البيه فاهم قلب الام شكله ايه. وهو قلب الاب اللي حجر. ما انا قدامك اهو صايم لساني قدام حضرتك الظابط. طبعا انا عارف الحاله اللي انت فيها دلوقتي دي يا اخضر، من قلقك على بنتك، بس على الله بقى التوتر اللي انت فيه يعرفك الصح من الغلط. مش فاهم ايه؟ لا ده انت فاهم وفاهم كويس قوي قوي. عموما ده موضوع، لكن اللي احنا بنتكلم فيه دلوقتي ده موضوع تاني. يا سعاده البيه، اذا كان قصدك على تهريب العمله هو بطل وتاب خلاص يا بيه. اقفلي بقك يا وليه. ايه وانا قلت حاجه؟ سعاده البيه فاهم كل حاجه. الله، لما يقول لك تبت يا اخضر تقول له ايوه انا تبت يا سعاده البيه البوليس. انا تبت من ايه؟ هو قانون كان ماسك عليا حاجه؟ خلاص يا اخضر، انت مش تبت وخلاص؟ انا ما قلتش، هي اللي قالت. خلاص يبقى عفى الله عما سلف. ايوه بس بنتي الصغيره. حاجة واحدة يا ابني اللي عايز أسألك فيها، ليه ما بتمشيش على قدك في الشغل؟ وهو خطوة خطوة الواحد بيعلى. أمال أنا فاتح المكتب ليه يا عم؟ يا ابني امشي على قد فلوسك وبلاش حكاية السلف والرهنية دي آخرتها مش كويسة أبدا يا عمرو. هو أنا لوحدي يا عمي؟ ما كل الحياة الاقتصادية ماشية بالطريقة دي. البنك بيضمن فلوسه عن طريق الممتلكات اللي أنا بقدمها له، بعد كده بيديني الجواب اللي أنا بقدمه للوزارة كخطاب ضمان. الوزارة بالطريقة ديت بتضمن حقها إن أنا فعلا هقدر أنفذ المشروع. قول لنا رأيك يا أستاذ بهجت. لا خليني أنا مستمع أحسن. الله، أنت مش بتشتغل معاه في المكتب؟ أيوة بشتغل في المكتب، لكن كل واحد مننا له اختصاصات. إذا كان ليك رأي يا بهجت قول. يعني فعلا أنا ليا رأي. لو كان عمك يعني يديك السلفة دي بدل البنك يبقى أحسن. أنا كنت مستعد يا ابني. طب إيه اللي غير رأيك يعني؟ أنا ما تراجعتش يا ابني، ولكن لقيت المبلغ كبير قوي، 250,000 جنيه. أجيبهم منين دول؟ وحتى إذا اتواجد هتكمل الصرف على بقية المباني منين؟ من الناحية دي حضرتك اطمن، الكلام ده كله هيحصل من الاقساط اللي هتدفعها الوزارة كجزء من الحاجات اللي أنا بسلمها لك. أنا اللي أقدر أديهولك يا ابني ما يزيدش على 50,000 جنيه. لا دول بقى ما ينفعوش. ما يقدر على القدرة إلا ربنا. يبقى مفيش قدامي غير البنك. أيوة يا عمرو، بس البنك هيقدر يدفع لك المبلغ ده كله؟ أنا أرضي أكتر من 50 فدان، ده غير أرض والدتي. لو البنك اداني على نص الأرض ديت هيديني المبلغ دوت وزيادة. مبلغ زي ده هتجيب فوايده منين؟ ما هو لابد من مغامرة. أيوة بس لازم تكون مضمونة. أمال تبقى مغامرة إزاي يا سبهجت؟ يبقى لازم نفكر بطريقة تانية. عندك حل تاني؟ ولا أنا جنبك بعمل إيه؟